في بقى نقطة خطيرة الناس ما تعرفهاش. يوم 29/6 جاءني تليفون من الرئاسة في اجتماع مع الدكتور محمد مرسي الساعة 8 مساء يوم 29/6 قبل 30/6 ليلة 30/6 ليلة التجمع. طب ايه الاجتماع؟ مين اللي هيحضر؟ هيحضر رؤساء الأحزاب الإسلامية. ذهبنا إلى قصر القبة، كان أيامها في قصر القبة. أول ما جلسنا طلع ورقة من جيبه. هذا مين؟ الدكتور محمد مرسي. هذه مبادرة من الفريق السيسي أو من الجيش. عايز رأيكم فيه. ايه المبادرة ديت؟ ليس فيها لا انتخابات رئاسية مبكرة ولا عزل ولا أي شيء. هي نفس المبادرة بتاعت حزب النور اللي هو أعلنها في خطابه الأخير وقال جاءتني من القوات المسلحة وبعض الأحزاب. تكلمت عنها يعني تغيير وزارة، المصالحة مع القضاء، ميثاق شرف إعلامي، كلها تصليحات أقل من رحيل الرئيس. تماما. ايه رأيكم؟ أول من تكلم سعد الكتاتني قال لا تلتفت. انت بعد خطابك الأخير يوم الأربع اللي هو خطاب حوالي 2.5 ده الشعب انقلب معاك 100%. الشعب تغير وأصبح معاك مؤيد ليك 100%. والمسألة بسيطة، ويوم 30 ده أي مظاهرة زي أي مظاهرة هتعدي ولا تلتفت. أنت لو استجبت هيطالبوا مطالب أخرى. كل رئيس حزب إسلامي آخر دون ذكر اسمه قال والسيسي ماله مبادرات. كلهم في هذا السياق، ما حدش اتكلم ونصح إلا حزب النور. كان طرحنا إن الأول إحنا كنا بنحشد الشارع ونحرك الشارع. حاليا يعني أذناب أو اللي بيسموهم الفلول بيطلقوا عليهم الفلول، ما إحنا عايزين نعمل مصالحة ونلغي هذه التسمية. أو رجال النظام السابق النهارده هم اللي بيحركوا الشارع. طب إيه اللي أعطاهم القدرة على تحريك الشارع بعد أن كانوا عاجزين عنه؟ إذا في خطأ. الخطأ يا إخواننا بصراحة إن في خطأ في إدارة البلاد، لابد من تداركه. إحنا مش عايزين نتجاوز الأزمة، عايزين نحل الأزمة. هيعدي 30/6 على فرض 30/7 و30/9 مش هنحل الإشكالية. لم يلتفت إلى كلامنا، وكان النتيجة في النهاية رسالة للسيسي مرفوض هذه المبادرة. رفضوا المبادرة. رفضوا المبادرة. حدث يوم 30/6 فوجئنا الناس خرجت. اللي أنا شايفه أكتر من 25 يناير. يعني 25 يناير الناس كانت طالعة في الإسكندرية، في القاهرة، في السويس، في بورسعيد، في المحلة تقريبا. في 30/6 حتى القرى حتى المراكز طلعت. عندنا مركز أبو حمص هنا الناس طلعت. كان شيء غريب لم يحدث من ثورة 19. فوجدنا فيه خطورة، فاحنا تواصلنا بالرئاسة. الأمر تحت السيطرة وكل تمام. هنعمل بريفيو آخر النهار. اتصلنا برئيس حزب آخر إسلامي، لا ما فيش مشاكل. اللي في التحرير دول شوية عيال وأطفال شوارع، وبعتنا ناس واخدين فلوس. يعني نفس المنطق الذي كان يتحدث فيه نفس المنطق حزب مبارك. نفس حتى الدكتور عبد المنعم مفتوح كان بيكلمنا النهارده قال لي لاخر لحظه الدكتور محمد مرسي كان مقتنع ان اللي طلع يوم 30/6 130,000 واحد. 130,000 واحد. فتقريبا كانت بتصلوا معلومات مغلوطه وغير صحيحه. لما حدث بقى ارتفع سقف المطالب، ما عادش ينفع المبادره اللي هي بتاعه تغيير وزاره وكلام من الناس بيقولوا ارحل.